الو، شلونك عيني ام مروه؟ شلونك؟ اخبارك؟ البنات شلونهن؟ الله يسلمك خيا بعد قلبي ام علاوي، الحمد لله، انتو شلونكم؟ الحمد لله بخير. إيش شنو زعلانة؟ شنو؟ لو ما احنا الباب بالباب، لا تجين لا توصلين لا نشوف البنات. والله هالايام شوية تعبانة شو، والجو حار وما اقدر اطلع. ايه هسه مو على مود القراية. قراية شنو؟ مو احنا مسوين قراية؟ يعني على اساس ما تعرفين، هاي صار 3 ايام المولاية تجينا، شعجب ما تجين؟ ما ادري صدقي ابد. يعني انت ما تطلعين القرايات؟ قلت لك انا شوية تعبانة وجو حار، ما اطلع للقرايات بعيد، بس انا لو ادري عندكم قرايات شلون ما اجي؟ ليش شلون ما تجين؟ يعني ما تعرفين؟ مو قبل كم يوم شفتنا الداوي قاعدة تغسل بالباب وقلت لها قولي لأمك اليوم عندنا قراية، ب3 ايام هاي المولاية تجينا. حرام اذا اعرف، ما اعرف ليش ما قالت لي. يجوز هي خطية ما تدري، يجوز نسيت. ايه هم يجوز صدق نست. اي يلا عيوني، هسه القراية يعني تجين؟ ايه شلون ما اجي؟ قبل ما تجي المولاية عيوني فدوة، إذا عندك حنة اليوم روحي تسوقي، أريد أسوي صينية القاسم، سوقت كل شي ونسيت الحنة ما جبته. ايه عندي، ايه هسه اجيبه واجي. يلا عيوني. الله وياك حبيبتي. ندى. ها ماما. ومعلى قبل كم يوم شايفتك بالباب تنظفين وقايلتك كل الأم عندنا قراية، ليش ما قلتي لي؟ يو تدرين راح عن بالي ولا أدري، هسه يلا تذكرت. لا بعد وقت، اتذكري المحرم الجاي. أختك وين؟ شو ماكو؟ ايه دخلت الحمام تسبح. أنا راح أروح هسه، تجين؟ لا ماما، شو ما أريد خلق، ما أقدر أروح. يلا خوش، أنا راح أروح، وشوفوا مروة من تطلع من الحمام قولي لها اكو قراية جيت مايلي، إذا تريد تجي. اي خوش، أنا أقول لها. أقول لك هما وين؟ شو ماكو؟ أمي راحت اكو قراية عند بيت أم علي وراحت يمها، تروحين؟ لا ما أروح، البارحة سبحت ونمت جوا السبلت وحس ماخذة برد لأن كلش حرانة، يمكن مسخنة. هسه دخلت شوية سبحت بلكي ارتاح، أريد أنام من وقت. اي نامي أحسن لك. أقولش ندى، ما تجين ويانا؟ راح أروح هسه نطلع للموكب. يا موكب؟ المواكب بالسوق هناك، الزنجير. قصدك ورا الزلم؟ ورا الزلم شنو؟ جاية بلا تقولين هيجي، المواكب. ما أعتقد أمي تقبل. هي أمك وين؟ أمي طالعة قراية يمنا يم بيت أم علي. إي أمها راحت هناك وإحنا قلنا لها وقالت روحن للمواكب إذا تريدن. شنو رأيك تجي نروح؟ أقول أنا ما قايلة لأمي، أمي ما أعتقد تقبل، أصلا إحنا ولا مرة طالعين، طلعنا مرة واحدة ومرزلتنا بعد ما طلعنا. ليش تعاي ما دام أمش ما تعرف، إحنا شوي ونرجع. شلون يعني؟ يعني تعرفين هاي المولاية وأم علي وأمي وأمك ويستمر نبقى نسولف عن الوحدة، إحنا ناخذ ساعة ونرجع. ما أعرف، أشوف. شنو أشوف؟ انت تعاي بسرعة بس، ها جيبي نقاب وياك. ليش؟ لأن هناك كلها لابسة نقابات، عيب انت إذا الله بدون نقاب. وشنو اللي مخلينا نروح وإحنا منقبات وهيجي، أنا ليش حتى أروح؟ انت بنفسك تروحين؟ الصراحة والله إيه بنفسي، بس خايفة من أمي. قلت لك تعاي وما علاقة، وإذا قالت لك قولي لك انت بيت ريان ما تحكي. يلا إن شاء الله. مروة وين؟ مروة شوية ما لها خلق، يمكن مريضة. اي لا تقولي لها، قولي لها راح ريان. إن شاء الله. لا ماما، وين رايحة؟ شنو هاي؟ شو منقبة؟ وين رايحة؟ قولي لي وين رايحة، الصراحة قولي لي، لا تضمين علي لأن أنا راح أعرف. وين رايحة المواكب؟ ايه. ويا من؟ ويا ريان. من سمح لك؟ ماما، أنا ضايجة بالبيت. قلت لك تعالي وياي للقراية، شنو اللي يخليك تروحين هناك؟ ها؟ شنو اللي يخليك تروحين للمواكب وما تروحين للقراية هنا؟ ماما، حرام هالشي، حرام. ماما، أنت كيف تتحرمين؟ إذا مو حرام ما يصير. أنت بنية كبيرة وعاقلة، تستهمين أشياء غلط. يعني رايحة وين المواكب وهناك كل هالزلم، حرام هالشي، ما يجوز. هنا قراية نسوان، احنا بيناتنا كلها نسوان، لا حد يباوع ذيك، لا حد. شنو اللي جابك تروحين هناك؟ نتونس. تتونسون؟ لأن هو اسمه محرم ومصاب الحسين صار للونسة، تطلعين هناك تستعملين بس على تتونسين؟ إذا على مود الونسة هالشي حرام، محرم، هذا مصاب الحسين مو للونس حبيبتي. أنت شنو جابك؟ اجيت اخذ الحنة وصتنا عليهم علي ونسيت اخذه وياي، راح اجيبه واجي تروحين وياي للقراية. مو تريدين تطلعين من البيت؟ هنا هاي هم قراية نسوان، لا زلم ولا احد يشوفك. اول شي الناس اللي راح تشوفك هناك هم راح تاخذ غيبتك ويقولون شنو اللي يخلي البنية تجي الموكب؟ هذا للزلم فقط. الما رايحة؟ هنا قرايات ونسوان كلنا ونقرا ونستثاب، احسن ما تحصلين ذنب بثواب. يلا، إن شاء الله. تمام؟ تمام. ندى، مروة، يلا كملنا بسرعة، خلونا نروح على برود الجو. أنا راح أروح من هناك للسوق، أتفق وياه بالمطعم على اللفات، إيش قد يسوي لنا لفات، وأنت تروحون للأسواق، خوش؟ تشترين وايد، كملن تشترين كيكة وعصاير مثل ما قلت لك، وتنتظرني أنا السيارة اللي أرجع بيها نجيبيها سوا. هاي هي يا ماما. على مود ترجع تنظفن البيت، كلنا سوا ننظف البيت، خوش؟ بيت يحتاج تنظيفه زينة. تمام. أقول لك خالة، أنا من خابرتك وقلت لك ما كنت متأكدة، بس هسه اللي أريدهن فد 60 لفة. اي خالة، كلش سهلة ان شاء الله. يعني تريدين لفة بها شيش لو شيشين؟ لا شي، شو هاي المقبلات مالتكم وهاي السوالف تحطوها غير؟ اي هو هيج، يعني 60 لفة كباب لحم عجل، وهيج تريدينه ويا مقبلات ويا طماطة وخضرة وطرشي وهاي السوالف. اي عافية، رحم الله والديك. كنت شو كنت اجي عليك اخذهن؟ فد ساعتين هيج وتعالي تلقيهن جاهزات. يلا، انا اروح عيوني واجي القاهن جاهزات، اريدهن من وقت. ها هي خالة. خاب مروة، بوها على ذيك المرة هي ورجلها، يمكن راح يتعاركون هنا يتكافشون بالمحل. وانت شعليش بيهم؟ شلون عرفتيهم؟ ما أعرف، صار له ساعة هيجي على كيف تأشر له، تقول له أريد من ذاك ما أدري شنو شو تريد، وهو يمكن ما يقبل، هذا البخيل ما يقبل يشتري لها. روح اشتري لها انتي. صدق لو ما عيب، هسه أروح أقولها انت رايدة وأنا أشتري لك حتى أفشله. سكتي، يلا سكتي، خلينا نكمل شغلنا ونروح. هسه أمي على جاية، لا تعوفنا وتطلع قبل للبيت ونروح احنا نطق ماشي. حب مرة قول لي لعد شغله، قول لي طالع حلو علي. ألف مرة قلت لك حلو بس مو مناسب، يعني مو مالت ليل حجة، مو مال قراية، وحرام عليك انتي هيجي لابسة هم قصير وهم فستان مفصل تفصل، لبسي لك شي عادي. صدقي أمي هسه راح تجي وما راح تقبل عليك. اوي يلا انت ظلي بس تحجين. وانا قالت لك ظل احكي وياك؟ لا لا اقول لك خلنا اقرا لي شي، خلنا اقرا لي كم دعاء قبل ما تجي النسوان. روح من يمي هسه تجي. اوه شلون ترازلك. هلا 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 عيني، شلابسة؟ حيل يلا استلمي. عين شلابسة هاي منين جبتيه؟ أكيد من ريام، ريام أم البلاوي. اي من ريام. أنا زوي بدون ما أحكي وايد زايد أروح على المطبخ أحضر كل شي، لأن إذا تقع عليك أنت تجي النسوان وتروح أنت كل شي ما تقدمين لها. رايحة أحضر أنا بالمطبخ، تجين وراي لابسة لبس محترم وتلبسين شال عدل وترتبينه، مو تضلين مفرعة ومسرحة الشعر. وأنا مسرحة عندي عرس أني. أنت شنو أنتي؟ أنت من يوم اللي إلى أن تظل أعلم بيش ندى كل يوم طلعين لبسات بشكل. لا إله إلا الله. بعد ماما هاي اللفات كلها هنا حاضرة، العصاير حطيتها بالثلاجة خلت تبرد زين لا تطلع عنها حتى لما تجي النسوان قبل قدمنها. والكيك هذا هنا حضرت كل شيء، ماكو أي عوز. ما أريد أن تجي النسوان وقسم ياكل وقسم ما ياكل، ووحدة تطن اثنين ثلاثة والباقي ما تطوهم. بالأخص اللفات خاف تجي جهال، لا تطن الجهال من البداية، اطن الكبار وبعدين رد على الجهال. ماما انت لا جايبة هالقد وصدقي كفن ويزودن، بس هن ياخذن بعل عليكن. ما يخالف ماما، خلي ياخذن، إذا يزود خير وعبد الله خلي ياخذن. بس هسه أنا أقول حتى لا نتفشل، خاف كم وحدة تبقى من البداية تطلع على وحدة وحدة، إذا زاد عشن ورادن وطنهن ليش لا؟ تمام. يلا أنا راح أطلع قدامكن وانتن ترتبينها بالمواعين كل زين، ومن تجي النسوان توزعن عدل، ما أريد نقص. إن شاء الله ماما. والمي أول ما تجي النسوان توزع تطنهن مي، ترى حارة الدنيا والصيف مو شتاء، النسوان تعطش كل ساعة تجيبن مي، الثلاجة متروسة مي. زين؟ زين ها هي. علي.